لازم تاخد معه بروبيوتيك، بكتيريا نافعة بتساعد بقتل الجراثيم الموجودة يعني. تمرد واجب. لينا جاوبتك يعني. أسباب انقطاع النفس والشخير وعلاجه. انقطاع النفس هو كريزي بالس، هو تضيق بالبلعوم الأنفي، غالبا بيجي مع الحالات السمنة البدانية، بصير تضيق بالبلعوم الأنفي نتيجة تراكم الشحوم وتضيق البلعوم الأنفي، أو بسبب مثلا لوز، ناميات، زوائد لحمية طويلة واصلة للبلعوم الأنفي، أو ضخامة لوز. إذا ما في هالأسباب هو بشكل عام هو تضيق بالبلعوم الأنفي، وعلاجه هو جهاز سيباب، بنحط جهاز